الو اتفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شنو اشكالك؟ انا اشكالي في رواية حميدة، لماذا الملك لم يدافع عنها ابتداء وظل يشاهد المشهد حتى اذا قعد الرجل منها دفعه؟ زي ليش ما كملت الرواية انت؟ طب ما تكملها انت. طويلة. طب ما تكملها انت. ها؟ ما تكملها انت. الرواية طويلة. لا قدامك لا تدلس على جماعتك مثل ما زور لي. وندلس ليه؟ وندلس ليه؟ لا وندلس ليه؟ اسمعني من كل بس يا حمار. بس يا حمار انت اللي تسمع. ما تقوليش اسمع، انا مش شغال عند اهلك. وانت مش جاري في حسينية ولا زريبة. نكمل الرواية مفيش مشكلة. ايه الرواية؟ ايه اللي في الرواية انت عايزه؟ ادي الرواية اهي. نكملها يا حمار. ادي الرواية. وكيف ولا يقع في ايدي النخاسين شيء الا افسدوه. فقالت قد كان يجيئني فيقعد مني مقعد الرجل من المرأة فيسلط عليه رجل ابيض الرأس واللحية فلا يزال يلطمه حتى يقوم عني، ففعل بي مرارا، ففعل الشيخ بي مرارا، فقال جعفر خذها اليك فولدت له خير الارض، خير اهل الارض موسى بن جعفر. دي الروايه بقى الثانيه. فين اللي انت عايزه بقى من الروايه؟ اتفضل كمل كمل كمل. لمن يجون بعده ويشرح لهم ابو عبد الله يقول لهم حميده تحف بها الملائكه. انت عبيط يالا. مطهره مطهره. احنا انت عبيط يالا. انت بتقول لي كمل الروايه. كلام اسمعني انت ليش ضغطت؟ تحيط بها ملائكه ايه؟ اسمعني خليني اشرح. تحيط بها ملائكه ايه؟ خليني اشرح لك. لا والله ما خليك خلي تتكلم. خليني افهمك انت جاهل. ما خليك تتكلم. اتفضل. انت قلت لي اقرا الروايه للاخر وانا قراتها للاخر. فين الاخر بتاعها؟ عبنك جاهل. عبنك جاهل. انت غبي يالا. لا انت زلمه صدق. خليني اكمل. انت غبي يالا. خليني اكمل. ولا همشيك والله العظيم لو ما احترمت نفسك همشيك، واي واحد مش هيحترم نفسه همشيه. انا مش شغال عند اهاليكم ومش مشغل زريبه هنا يجي لي فيها بهايم. تتكلم عدل احترمك، مش هتتكلم عدل مش هحترمك لا انت ولا ابوك. قول لي اقرا الروايه الثانيه وانا اقرا الروايه الثانيه، لكن ما تقوليش اقرا الروايه ولما اقراها لك للاخر تقول لي لا ده في الروايه الثانيه. اتفضل. خلصت؟ احنا عندنا الامام كلامه موثوق. خلاص انا ما امشي بدينك ولا امشي بكلامك. امشي هلا. امشي روح على متع امك هلا. امشي روح متع امك هلا. امشي بقى. الامام يا امام ايه؟ الملائكه تحرسه. ما الملك اللي راح يحرسها كان بيسيبه لاخر مرحله وبعدين يدفعه. امشي هلا. واللي مش هيحترم نفسه من الشيعه انا مش هبقى محترم معاه. احترمني احترمك.